السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم حبايبي، تيجوا تاكلوا كفتة الحاتي، بس دي هتكلفنا كتير قوي. طب ما تيجي نعملها في البيت ب3 مكونات ومش هتكلفنا حاجة، وهتبقى جميلة وطعمة ومش هتتقطع ولا هتتفرفت مننا. طب هنعملها ازاي؟ تعالي اقولك، بس قبل ما نبتدي انا حورية من قناة شوكة وسكينة. تعالي ننزل نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد ان شاء الله قبل اي حد، ونشير بين حبايبنا واصحابنا عشان يشوفوا شغلنا. نبدأ بقى بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة لازم يكون البصل، نفرم بصلتين ويكون البصل متصفي تماما من المية. طب هنصفيه ازاي؟ هنفرمه كويس ونحط عليه معلقة ملح ومعلقة فلفل اسود ونسيبه 10 دقايق بس، هتلاقيه اتصفى ونزل ميته لوحده، وسهل قوي عليك ان انت تصفيه ان شاء الله. تاني حاجة لازم يكون عندنا شوية بقدونس، بيزود القيمة الغذائية للكفتة وبيزود كمية الكفتة وبيديها طعم رهيب. معلقة صغيرة بيكنج باودر عشان برضو الكفتة ما تكشش مننا. معلقتين دقيق ومعلقتين نشا. طب الدقيق ليه؟ عشان يمتص كل الرطوبة وكل السوائل اللي موجودة في اللحمة وما تبقاش مفرفتة وتبقى متماسكة. والنشا عشان يديها قوام حلو قوي زي الصباع اللي احنا بنشوفه في الحاتي بالظبط. بهاراتك الحلوة بقى ملح، فلفل، جنزبيل، بابريكا، ومعلقة حلوة كده من 7 بهارات. ما عندكيش مفيش مشكلة، يبقى توم باودر وبصل باودر. ونقول بسم الله. اللحمة لازم تكون مش لحمة صافي، مش لحمة حمرة. نجيب الكيلو اللحمة نحط عليه ربع كوب من الدهن، يعني حوالي 25% دهن. احنا بنقول للجزار وزن لنا اللحمة، وبعد ما يخلص بنقول له افرم لنا عليها حتة دهنة. هنحط بقى عليها المكونات كلها على بعضها. هنحط بس اهم حاجة الدقيق والنشا، وبعدين نقلب فيها البيكنج باودر تقليبة بسيطة، وبعدين نحط بقى كل المكونات بسهولة، مفيش اي مشكلة فيها. المية بتاعة البصل احنا ما بنرميهاش، احنا ممكن نحطها في الفريزر وقت ما نيجي نعمل بانيه او نعمل بفتيك نتبل بيها. يعني احنا مش بنرمي حاجة، كل حاجة بنستعملها. بعد كده هنحط البقدونس، ولو عايزة عندك خضرة عادي، بس هو البقدونس بيبقى احلى في الوصفة دي، يعني اي نوع خضرة عندك. بعد كده البهارات هنحطها، ونبدأ بقى الأساس في كفتة الحيتي، إنها لازم تتعجن كويس جدا. هتزهقي من عجنها، حطيها في العجان ربع ساعة. ما عندكيش اعجيني بإيدك، هاتي ولادك يساعدوكي، جوزك يساعد. وإيه يعني مش هو عاوز ياكل كفتة الحيتي وانتي عملتيها له في البيت من غير ما تكلفيه حاجة، يبقى يعجن معاكي في الكفتة. المهم اعجني ما تزهقيش، معلش ايدك هتوجعك، بديلي الايد دي بالايد دي. انا قعدت اعجن فيها تلت ساعة، شربت قهوة وشربت شاي وعمالة بعجن فيها. ما تزهقيش، هنعمل ايه؟ تعبتي معلش كملي. طب نكمل لحد امتى؟ لحد ما الاقي كل المكونات متداخله ومتماسكه مع بعضها، وافتح اللحمه كده الاقيها باينه فيها خيوط. الخيوط دي او الشعيرات الصغيره دي، ده دليل على ان اللحمه كده بقت تمام وجاهزه ان احنا نبدا نصبعها. لو ما ظهرتش لسه الخيوط دي ما تبدايش في تصبيعها، افضلي اعجني فيها تاني معلش. طيب هنصبعها بقى على عصاية شيش طاووق، على معلقة خشب، اللي يعجبك مفيش اي مشكلة. يعني سواء كانت رفيعة، كانت المعلقة رفيعة المعلقة تخينة، ما بتفرقش خالص مع اللحمة. وبناخدش كمية كبيرة ولا كمية صغيرة، عشان الصغيرة ممكن هتبقى ناشفة وتتحرق مننا، والكمية الكبيرة بتبقى برضو مش حلوة. اما في الطول مش هيفرق، الصباع طويل قصير ما بيفرقش في الطعم. هنحطها عادي في صينية مدهونة بزيت بسيط خالص، ونبدأ بقى نصبع واحد واحد. شايفة زي ما انتي شايفة كده بالظبط. اعمل لك واحد كمان. هي ما بتاخدش بالظبط دقيقتين او 3 دقايق في التصبيع، وانتي برضو بتصبعي برضو بتعجيني تاني. يعني شايفة برضو لازم تقعدي تكوريها بين ايديكي،
كل ده بتعملي تداخل للنسيج اللحمة مع بعضه عشان تطلع متماسكة ان شاء الله. واهم حاجة انها ما تتفرولش منك وانتي بتقطعيها او وانتي بتاكليها، وده اللي احنا بيعجبنا جدا في الكفتة بتاعت بره، ونبقى نفسنا نعملها في البيت. بتحاولي بقدر الامكان ان كل الصوابع تكون قد بعضها عشان يبقى شكلها حلو وانتي بتقدميها، وكمان وانتي بترصيها في الصينية ما بتاخدش منك حاجة بإذن الله. شايفة جميلة جميلة، ولا تقولي لي بقى الخضرة كانت كتير ولا اي حاجة، هي اصلا من كتر عجن الكفتة ما بتبانش. دلوقتي بقى خلصنا الصينية هي ما شاء الله الله اكبر، شايفة شكلها جميلة. هنحطها في الفرن على الرف اللي فوق النار على طول، هتاخد بالظبط مش اكتر من نص ساعة، ما تزوديش عن كده، على درجة حرارة 200. وهوريكي شكلها برضو في الفرن دلوقتي وهي بتستوي عشان نبقى ماشيين معاها خطوة بخطوة. خرجت بقى دلوقتي من الفرن، يا دوبها خرجت، انا وريتها لك، شايفة شكلها ولا كشت ولا صغرت ولا اي حاجة، زي ما هي ما شاء الله، شكلها جميل وبتلمع وحلو. هنقدمها بقى في طبق التقديم، وترشي عليها شوية بقدونس من فوق، وتكوني برضو فرشة بقدونس في الطبق من تحت عشان دوت بياخد كل الدهون الزيادة من الكفتة. شايفة جميلة بتلمع ومش مفرفتة، انا اللي بقسمها ما بتتفرولش من ايدي ولا بتتقطع، خطيرة. وريحتها بقى يعني كانت قلب البيت، وشكلها بيتكلم لوحده. حلو قوي قوي يا جماعة، تتاكل جنب سلطة الطحينة، تتاكل جنب مكرونة، ساندوتشات، وانتي خارجة وانتي عندك عزومة بتقدري تعمليها بالليل، تجهزيها بالليل وتصبعيها والصبح تسويها. بس في بقى هنا كمان سر كمان بنشوفه دايما، ليه الكفتة بره بتلمع واحنا بتاعتنا مطفية؟ عشان بيعملوا الحركة دي، بياخدوا من الدهون اللي نازلة منها في الصينية ويدهنوها قبل التقديم على طول. وكده نبقى خلصنا الفيديو بتاعنا وخلصنا الكفتة بتاعتنا. لايك بقى للفيديو ولايك للقناة، ولو عجبتك الفكرة اشتركي معايا في القناة، ونشان يوصلك كل جديد ان شاء الله. وألف هنا على قلبكم.